السلام عليكم خواتي، مرحبا بكم في لا فيديو تاع اليوم. معكم خالد بان، فورماتور داغرافيك اي فوتوغراف بروفيسيونيل. ولا فيديو تاع اليوم حتكون لا تروازيام فيديو اللي حنحكيو فيها على لي زوبجيكتيف عدسات ولا نسموهم لينسز. درنا دو فيديو، لا بروميير حكينا فيها على وشنو هما العدسات وش الفرق بين عدسه وعدسه واحده اخرى. دونك اللي مازال ما شافها نخلي لكم لو ليا هنايا، لازم تروحوا تشوفوها باش تقدروا تفهموا لا سويت واش حنحكوا اليوم. ولا دوزيام فيديو حكينا فيها على لا ديفيرونس بين اوبجيكتيف زوم واوبجيكتيف فيكس. اليوم راح نريبونديو على واحد لا كيسيون تري امبورطونط اللي هي واش من اوبجيكتيف لازم نشري. ولا ريبونس تاعها حتكون لوبجيكتيف تشريه على حسب لو دومين دو فوتوغرافي اللي راك حاب تتخصص فيه. معناتها اسكو راك حاب تصور باغ اكزومبل لا ناتور، ولا تصور لي بورتري، ولا تصور انيمالي، ولا بليزيور دومين واحد اخرين حنحكيو فيهم اليوم في هاد لا فيديو. دونك ما نطولش عليكم، نديرو انترو خفيفه ومن بعد نبداو ديريكتومون لا فيديو تاعنا. يلا نطلق لنا انترو. فوالا خوتي، دونك كي تدخلوا في لا فوتوغرافي حتبداو جدد، ما على بالكمش شنو هي العفسه اللي حابين تتخصصوا فيها. دونك ما تعرفش شنو لي زوبجيكتيف اللي والموك، حتقولوا شنو هو لوبجيكتيف اللي يساعدني وشنو هو لوبجيكتيف لازم نشريه. اسكو نشري لي زوبجيكتيف اللي هم يشروهم الناس بزاف، نشري اوبجيكتيف غالي ولا اوبجيكتيف رخيص. هاد لي كيسيون كاع حيتبوزاو. بصح العفسه اللي لازم نخمم فيها هي وشنو هو لوبجيكتيف لازم نشريه باش يساعدني في الخدمه اللي انني نخدم فيها. صح، نروحوا بالعقل باش تقدروا تفهموني. اليوم لا فيديو تاع اليوم قسمتها على 5 انواع تاع لي زوبجيكتيف، ماشي معناتها كاين 5 بصح للمبتدئين لازم يعرفوا 5 انواع عندهم اهميه كبيره، ومن بعد كي تبدا تافونسي في لا كارير تاعك حتزيد ديكوفري انواع واحد اخرين من لي زوبجيكتيف. دونك ما نطولوش، نبداو ديريكتومون بالنوع الاولاني. كيفهم لي زوبجيكتيف ستوندار. علاش ستوندار؟ باسكو سي دي زوبجيكتيف نقدروا نصوروا بهم كلش ولا نصوروا بهم نيمبورت كال دومين، ما عندهمش اختصاص باين. وشنو هما هاد لي زوبجيكتيف؟ نمدو فيهم كالكو زيكزامبل. باغ اكزومبل لو 1855 نعيطولو الكيت لانس باسكو يجي مع لاباري فوتو كي تشريها جديده. كاين ثاني لو 1835، كاين لو 1805 في النيكون، كاين لو 18200 حتى لو 18270. هادو هما كاع سي دي زوبجيكتيف ستوندار. علاش ستوندار؟ باسكو لا فوكال تاعهم، شنو هي لا فوكال هضرنا عليها في فيديو من قبل، دونك روحوا شوفوها باش تفهموها. هي لا ديستونس بين الكابتور ولا لونتي ريسبونسابل الزوم. لا فوكال تاعهم هاديه جايه ستوندار، اي تبدا من 18 من تحت كاع وتطلع حتى ل 200 ولا 270 باغ اكزومبل. دونك نقدر نصور بها بزاف عفايس. بصح هاد لي زوبجيكتيف العفسه العيانه فيهم دي زوفرتور ستوندار ثاني، يفتحوا 3 5 يفتحوا 5 6، معناتها ما تلقاش فيهم دي زوفرتور كبار، اوتوماتيكمون ما يدخلكش بزاف الضوء وما يديرلكش الفلو تاع لاريير بلون. دونك سي بور سا سميناهم دي زوبجيكتيف ستوندار. معناتها لا كاليتي تاع ليماج تاعهم ولا الروندو فينال ما حاش يكون اكسيلون، حيكون بازيك تقدر تصور بهم عفسه بصح ما حاش يقنعك 100%. دونك كي تكون انت جديد في لا فوتوغرافي اوتوماتيكمون حتجوز على هاد لي زوبجيكتيف. بصح اذا حاب تتخصص لازم تروح لاوبجيكتيف واحد اخر اللي يكون الاختصاص تاعو باين. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف ستوندار. واش نقولوا عليهم؟ سي دي زوبجيكتيف ا تو فير، نصوروا بهم تو في الدومين تاع لا فوتوغرافي بو امبورط لا سبيسياليتي اللي حتكون فيها نتايا. نخليكم مع كالكو فوتو تاع هاد لي زوبجيكتيف كيش دايرين، ومن بعد جوست موراهم نديرو كالكو فوتو تاع دي فوتو تصوروا بهاد لي زوبجيكتيف. نوع ثاني تاع لي زوبجيكتيف اللي هما تيلي اوبجيكتيف. راكو تروماركيو كلمه تيلي اوبجيكتيف تشبه التلسكوب، اوتوماتيكمون نفهم بلي هاد لوبجيكتيف عنده لو رول كيما تاع التلسكوب. تلسكوب نشوف بهم عفايس يكونوا بزاف بعاد عليا كيما لي زيطوال ولا لي بلانيت، معناتها هاد لوبجيكتيف ثاني نصور بهم عفايس يكونوا بعاد عليا. نمدو كالكو زيكزامبل اون فوكال. باغ اكزومبل لو 70 200 اللي نسموه ميني تيلي اوبجيكتيف. عندي لو 70 300، عندي لو 400 ملم، لو 600 ملم، ويلحقوا حتى 1200 ملم. راكم تشوفوا ملي مديت لكم دي زيكزامبل تاع دي زوم ودي زيكزامبل تاع دي فيكس. معناتها هنا واش نحكيو اليوم ما عندهاش علاقه اسكو فيكس ولا زوم، عندها علاقه بلا فوكال. هذه زوبجيكتيف راه نشوفوا بلي لا فوكال تاعهم طويله بزاف. باغ اكزومبل لو كان تحكم اوبجيكتيف 600 ملم معناتها 60 سنتيمتر، دونك تلقاو لاطاي تاعو قد هكذايا، سي ان اوبجيكتيف طويل. دونك سي بور سا يزومي، معناتها لا لونتي تاعو حتقدر تديبلاصا بزاف داخل لوبجيكتيف. وشنو هما الاختصاصات تاع هاد لوبجيكتيف؟ وشنو هي العفسه اللي لازم نصورها ونكون بزاف بعيد عليها؟ العفسه الاولانيه هادي زوبجيكتيف نشوفوهم بزاف في لي ستاد، دونك اللي يكونوا هادوك لي فوتوغراف ديغيغ لي بوا يكونوا يصوروا في لي جوار، ما يقدرش يدخل داخل التيران، دونك اوبليجي يكون عنده ان اوبجيكتيف يزومي بزاف. دونك
اون جينيرال نسموها سبور فوتوغرافي. دونك يستعملوهم في سبور، يستعملوهم ثاني في اختصاص دوك اللي هو انيمالي. ما تقدرش تصور حيوان مفترس وانت لاصق فيه. دونك هذوك لي فوتو ولا لي فيديو اللي تشوف في ناسيونال جيوغرافي يتصوروا افيك دي تيلي اوبجيكتيف. والاختصاص الثالث اللي هو استرو فوتوغرافي، اللي يصوروا لي زيطوال ولا لي بلانيت ولا عفايس اللي يكونوا فريمون بزاف بعيد عليهم. دونك هذا لوبجيكتيف عنده واحد العفسه ميزه انه ثقيل على لاباري فوتو. دونك واش داروا له لي سبيسياليست؟ داروا له واحد السيبور باش يلصق فيه ان تريبي ولا ان مونوبي. علاش؟ باسكو لو كان تلصقو انت في لاباري فوتو ديريكتومون وتخليها لاصق في لاباري فوتو وتشد لاباري فوتو، قادر يكسر لك لاباري فوتو تاعك. دونك توجور هو اللي نبوزيوه سور ان تريبي باش لو بوا تاعو هذاك ما يكونش لاصق في لاباري فوتو. دونك نخليكم هنا اون فوتو تاع ان تيلي اوبجيكتيف ونخلي لكم لومبلاسمون تاع التريبي تاعو باش تشوفوا كيفاش يكون فوق ان تريبي. كاين واحد لاكسيسوار اللي لازم نهضروا عليه كي نهضروا على لي تيلي اوبجيكتيف اللي اسمه اكستندر، ولا نسموه ثاني ملتيبليكاتور دو فوكال. معناتها لا فوكال تاعك يضربها لك ان شيفر في ان فاكتور. باغ اكزومبل حتلقاو ان اكستندر مكتوب فيه اكس 2. واش معناتها اكس 2؟ معناتها يضرب لك لا فوكال تاعك فوا 2. باغ اكزومبل يكون عندك انت ان اوبجيكتيف 70 200، لو كان تحكم هذا الاكستندر وتيتيليزيه مع الاوبجيكتيف. كيفاش نيتيليزيوه؟ هاد الاكستندر اوليو نبلاصيو لوبجيكتيف ديريكتومون في لاباري فوتو، نبلاصيو الاكستندر ومن بعد نبلاصيو فوقو لوبجيكتيف. معناتها يجي اونتر لوبجيكتيف اي لاباري فوتو. دونك مادام مكتوب فيه فوا 2 معناتها يضرب لي لا فوكال فوا 2. دونك اذا كانت عندي 70 200 تولي عندي 140 400. دونك بور لي بيرسون اللي عندهم اوبجيكتيف ويحبوا يزيدوا لا فوكال تاع لوبجيكتيف تاعهم باش يزوميو اكثر، الاكستندر سي ان اكسسوار اللي حيسحقوه بزاف. الاكستندر هذا يقدر ينقص لي لا كاليتي. دونك لازم واحد كي يروح يشري ان اكستندر يحوس يشري ان اكستندر دو بون كاليتي. دونك ما يروحش يشري نيمبورت كال اكستندر يلقاه في المارشي. الثالث تاع لي زوبجيكتيف اللي هما لي زوبجيكتيف غران طونغ. دونك هاد التسميه تاع غران طونغ تفهم بلي الزاويه تاعو اللي يتخرج من هاد لوبجيكتيف كبيره. كيفاش نعرف اسكو الزاويه كبيره ولا صغيره؟ حنا حكينا على لافوكال. لافوكال هذه قد ما تكون طويله باغ اكزومبل 100 ملم لونغل يكون صغير، قد ما تكون صغيره ندي زومي لونغل يكون كبير. دونك مادام هاد لي زوبجيكتيف سميناهم غران طونغ معناتها الزاويه تاعهم كبيره بزاف. دونك اوتوماتيكمون الزاويه كبيره بزاف معناتها لافوكال صغيره. نمدو كالكو اكزومبل كيما باغ اكزومبل لو 10 18 تاع كانون، عندي لو 12 24 تاع توكينا، عندي 14 ملم فيكس. وهادو سي دي زيكزومبل، ماشي معناتها غير هاد لي زوبجيكتيف اللي اكزيستيو. حتلقاو دي ميلي دوبجيكتيف. انا نمد لكم كالكو زيكزومبل جوست باش تفهموا وين رانا ندورو في لافوكال. دونك مادام لونغل كبير معناتها هاد لوبجيكتيف يخليني نصور ماكسيموم ديسباس. وشنو هو الدومين اللي نسحق فيه انا ماكسيموم ديسباس؟ هو لاندسكيب ولا نسموها بيزاج. دونك لي يصوروا لي بيزاج يسحقوا هاد النوع من لي زوبجيكتيف. ثاني لي يصوروا اركيتكتور معناتها البنايات من الداخل ولا من برا ماذا بهم يحكموا ماكسيموم ديسباس. هاد لي زوبجيكتيف ما نقدرش نصوروا بهم باغ اكزومبل لي بورتري. علاش؟ باسكو يكريو لي اون ديستورسيون. واش معناتها اون ديستورسيون؟ اون ديفورماسيون في ليماج، يعوج لي ليماج تاعي. دونك لو كان نصور بهم بورتري اتر هيومان حي ديفورمي لي الفيزاج تاع الاتر هيومان هذاك وما يبانش كيما لازم يبان في لا رياليتي. النوع الرابع تاع لي زوبجيكتيف اللي اسمه الترا غران طونغل. دونك هضرنا ديجا على الغران طونغل، هذا الترا غران طونغل معناتها الزاويه تاع النظر تاعو كبيره على الغران طونغل. دونك حنايا قلنا الغران طونغل اللي يبدا من 10 ويطلع، معناتها الالترا غران طونغل راهو تحت 10. نمدو دو زيكزومبل، كاين لو 8 ملم وكاين لو 7.5 ملم. نسموه فيش اي. علاش؟ باسكو كومباروه بلوي دو بواسون، كيفاش تشوف الحوته اون كيلكو سورت. دونك هاد لوبجيكتيف يمد لي زاويه نظر تاع 180 درجه. معناتها كي تصور به ايماج مالغري نتاك تشوف هكذا قباله، بصح لاباري فوتو تولي تشوف 180 درجه. معناتها تمد لك واش كاين منا واش كاين منا. هنا نفتح لكم اون بارونتيز ونقول لكم بلي ما لازمش تخلطوا بين ايماج مصوره باوبجيكتيف فيش اي تاع 180 درجه مع ايماج بانوراميك. ايماج بانوراميك هي بليزيور فوتو تصوروا، معناتها نحكم لاباري فوتو تاعي ونصور بها بليزيور فوتو ومن بعد نطمهم كاع في تصويره واحده. معناتها انت تصور 180 درجه ومن بعد هي ترجعها لك في تصويره جايه قباله. بار كونتر لو فيش اي العكس، انت تصور تصويره عاديه هو يرجعها لك بومبي 180 درجه. دونك هو واش يدير؟ لافون تاع لا فوتو يافونسيها ولي كوتي يدخلهم هكذا، دونك يرجعها لك تبان ان دومي سيركل جايه هكذايا مقسوم. ليتيليزاسيون تاع هاد لوبجيكتيف حتكون بيرمون ارتستيك، معناتها بيزاج ارتستيك ولا اركيتكتور ارتستيك. ما حاش نقدر نصور بهم عفايس ريال كيما بورتري ولا انيمال ولا عفسه اللي نسحقها تبان في لا رياليتي كيما تبان في لافوت. هاد لوبجيكتيف فيش اي حتلقاو لا لونتي تاعهم اللي جايه من برا تكون بومبي كيما راكم تشوفوها هنا في لافوتو. دونك سي بور سا حيشوف من لي كوتي ويعطي لي زاويه نظر تاع 180 درجه.
انا ما نكونسييش بزاف الناس تروح تشري هذا لوبجيكتيف باسكو مالغري تشريه على بالي بلي ماكسيموم حتيليزيه 5 حتى دي فوا في عام كومبلي، دونك ما حاش تقدر تكري اون سبيسياليتي بهذا لوبجيكتيف. وعلى بالنا بلي العباد اللي ميتريزيو بيان فوتوشوب يقدروا يلحقوا الريزولتا تاع هذا لوبجيكتيف غير بفوتوشوب، دونك انا بيرسونيلمون ما نكونسييش الناس يروحوا يشريوه. تقدر تشري دي زاباري فوتو كيما جو برو اللي عندهم هذاك لوبسيون داخل تاع الفيش اي وتلحق هذاك الريزولتا بلا ما تشري اوبجيكتيف اللي البري تاعو حيكون شويه غالي. النوع الخامس تاع لي زوبجيكتيف والاخر بالنسبه للمجموعه اللي درتها انايا اللي هما لي زوبجيكتيف ماكرو. واش معناتها ماكرو؟ معناتها سي زوبجيكتيف اللي حيكبروا لك حاجه. واش يكبروا لك؟ يكبروا لك لي مينياتور العفايس اللي يكونوا صغار بزاف. دونك واش يصوروا بهم؟ يصوروا بهم هذوك لي زانسيكت، يصوروا بهم عفايس فريمون اللي صغار بزاف وفيهم بزاف لي ديتاي. دونك هذه زوبجيكتيف ماكرو حتلقاو فيهم زوج انواع، سواء تلقى اوبجيكتيف سبيسيال ماكرو دونك يصور به غير لا ماكرو ما تقدرش تصور بها عفسه وحده اخرى، ولا تلقى اوبجيكتيف نورمال وفيه لوبسيون ماكرو، تلقى مكتوب فيه ماكرو افيك اون تكنيك سبيسيال حتقدر تيتيليزيه وتصور به ماكرو. ما حاش نهضر عليها اليوم، ندير لها فيديو سبيسيال كيفاش نصوروا ماكرو وشنو هما لي ريغلاج ولي تكنيك اللي نقدروا نيتيليزيهم باش نصوروا بهم ماكرو. دونك لوبجيكتيف ماكرو الاختصاص تاعو لي مينياتور، دونك نخلي لكم كالكو فوتو تاع لوبجيكتيف ماكرو اي كالكو فوتو تاع دي مينياتور صوروهم افيك ان اوبجيكتيف ماكرو. وفي لافان نقول لكم بلي هاد لا ليست انا اللي درتها، ماشي معناتها هادوما لي زوبجيكتيف ولا هادوما انواع لي زوبجيكتيف اللي اكزيستيو. حتلقاو دوطخ فوتوغراف يمد لكم اون اوتر ليست، ولا تلقاو دي زوبجيكتيف اللي انا ما هضرتش عليهم. باغ اكزومبل كاين لوبجيكتيف اللي اسمه تيل شيفت دي سونترومون اي باسكول، سي ان اوبجيكتيف اللي تصور به لي بيزاج ولا اركيتكتور وتقدر تعاود ترودريسي لي لين اللي يكونوا. باغ اكزومبل كي تصور ايمابل ولا تصور لوريزون تقدر تعاود ترودريسيه. كاين دوطر اوبجيكتيف اكزيستيو بزاف، لو كان تحوسوا سور جوجل ولا سور يوتيوب حتلقاو بزاف تسميات تاع زوبجيكتيف اخرين، بصح انا ماشي نشوف بلي عندهم اهميه، سيرتو كي يكون واحد هذاك يبدا لا كارير فوتوغرافيك تاعو. دونك مديت لكم لو بلوز امبورطون باش او موان واحد يعرف شنو هي الحبسه اللي حاب يختص فيها. دونك واش نقول لكم في لافان، ماذا بيا تقولوا لي نتوما شنو هو الاختصاص تاعكم في الفوتوغرافي، تخلوه لي دون ان كومونتير، وشنو هو لوبجيكتيف اللي راكم حابين تشروه باش الاختصاص تاعكم هذاك يزيد يطور اكثر واكثر. فوالا انا حنا لافان تاع هاد لا فيديو، جيسبر الكونتوني تاع هاد لا فيديو يكون نفعكم. اذا عجبتكم ما تنساوش بارطاجيوه مع اصحابكم. انا نقول لكم نتلاقاو في ان بروشين فيديو، تهلاو في روحكم بزاف بزاف والسلام.